صباح الخير عليكم. Bonjour tout le monde, bonjour les amis, صباح الخير les amis ديالي les la famille. دونك كيف ما وعدتكم لو كور ديال بيلات. الى عقلتو لي كونسين اللي عطيتكم في الاول لي كونساي كونسيرنون بيلات سي دو كور رونفورسمون musculaire on travaille le muscle من الداخل en profondeur. Et la respiration, quand il faut qu'il fasse une façon, quand est-ce qu'on expire ou inspire. Donc, quand maintenant, Inch'Allah, تكونوا بقيتوا mémorisين داكشي اللي قلت لكم, sinon راه غترجعوا la vidéo الاولى. Et voilà, donc là, on va faire un cours de pilates. J'espère qu'on va passer une bonne séance. المهم pilates راه عنده كما قلت لكم beaucoup d'objectifs, l'équilibre, la respiration, comment on travaille les muscles en profondeur, la concentration surtout. Et voilà, donc Inch'Allah, je نتمنى ندوزو حصة زوينة. شكرا à toutes. Si vous vous rappelez, on écarte les talons, pointe. كنحلو les jambes ديالنا على هاد البوزيسيون. les abdos كنجمع الكرش ديالي مزيان, abdos bien contractés. الباسان ديالي neutre, ما نخرجش بحال غنخدم سكوات. neutre, ça protège le dos. On contracte bien les abdos باش كيكون عندنا un gainage. les épaules en arrière, كتاف ديالي في اللور. les genoux الكعب ديالي كيكونوا شويه souples, مكونوش طوندو, مكونوش بليي بزاف, souple, fléchi. نبداو لا ريسبيراسيون ديالنا. نعاود انسبير من النيف ديالي, جاسبير دو نارين, اكسبير تنخرج النفس من لابوش. هنا لي مان تيبقاو عند الضلوع ديالي في ليكوت, رابلي فو في ليشوفمون. انسبيري, اكسبيري. نعاود plusieurs fois, presque 5, حتى عندنا série تاع 10 points. وكنعاود 10 fois تقريبا. حنا كنحاولوا نرخيو لي بغا ولا شي لي بغا. كان انسبيري اون اكسبير, طلع لي بغا ديالي و انسبير اون اكسبير اون ريلاش. كار ديما لا بوزيسيون ديال لي زابدومينو باسان نوتر, abdos contractés, باش كنشوفيو لا بارتي سوبيريور تاع لو كور, الجهه الفوقانيه تاع الجسد ديالنا. relâche. Souffle. Très bien. Allez, tenez-la vers le haut. En cœur. Toujours la respiration. 9 positions. T'as les jambes, le bassin, les abdos. Cœur. Très bien, relâche. Bien, زين, on a chauffé, je suis à la partie supérieure. حاولوا d'abord la partie inférieure, تحت ديال le corps. حاول نشد équilibre. كيف قلت لكم, parmi les objectifs ديال Pilates, c'est apprendre à tenir l'équilibre. En cœur. نفس الرجل, la même jambe. Les bras تيبقاو libre. Donc, تنطلع هنا. Alors, genou, الركبة ديالي كتكون عند لا hanche هنا. ونزل. En cœur. ونسرح لي بغا الفوق. Très bien.
لا ميم شوز عندنا 15 عاوتاني ونشونج 15 مرة نشونجي الرجل. اتونسيون هنا ديما لي زابدو الكرش ديالي مجموعة متنفشاش منفخاش العكس، حيت لي زابدو الكرش هي العضلة اللي كتخدم أكثر في البيلات، وعاد بيان سور لي زوطخ موسكل. هنا كنسخنو الرجلين لي كويس. دونك لا ميم شوز غنعاود لا ميم شوز. انا غنحاول ندير سكوات رجليا لارج ونهبط بوزيسيون كيما قلت لكم في السكوات ديما البوا دي كور سور لي تالون، ديما البوا دي كور سور لي تالون. السبعه ديالي فيها الاكستيريور على الخارج كنزل ونطلع. هنا عاوتاني توجور كنسخنو لا بارتي ديال الباسان، لي فيسيي، لي كويس. Encore, inspirez, expirez. La dernière fois, je te découvre pilates, تنديرو مجهود كنخرجوا النفس من لابوش ديالنا من الفم. ملي كنكون مرتاحه تناسبيري من الناغي من النيف ديالي. هنا مرتاحه، هنا غندير مجهود، دونك خصني اكسبيري لابوش. اتونسيون لي زابدو كنخليهم بيان كونتراكتي، مجموعين لي زابدومين. كنعاود ديما الثقل ديال لو كور يكون على لي طالون ماشي على لي جينو، حيت صعيب لي جينو موفي سي موفي بور لي جينو. دونك كنحاول ديما بوا دي كور تندفع هنا ماشي الباسان نوتر كيما درنا في لي شوفمون، لا تندفع وتنطلع نورك على لي طالون مزيان باش كنخدم حتى لي فيسي و ميم طون تنحافظ على الظهر ديالي ولي جينو. ولاش هنا كنحاولوا لا جامب نالونجيوها باش كنعاودو نديرو لا بارتي ديال لي كويس. كندير واحد لا روتاسيون تندور رجلي vers l'extérieur, les abdos bien contractés bien sûr. ديما تنفس la respiration, les épaules en arrière. منقوش الظهر ديالي لا l'allure fière. sens contraire دابا لداخل. attention الا مشى ليا ليكيليبر نعاود نرجع ماشي مشكل. ضروري غتحس بليا سي نورمال، ولكن خصنا ملي كنخدمو الميسكل اون بروفوندور في البيلات خاصنا نصبرو، واخا نعياو كنصبرو ونبقاو خدامين لو ميسكل لان تما فاش كيعطي ريزولطا. دونك كنريبيتي عاود واحد 15 ولا 20 ونشونج رجل اخرى. شد équilibre d'abord. Le sens contraire. كنديرو لي ريبيتيسيون بحال لا جون اخرى. فوالا دونك هنا كنكونو on a échauffé la partie inférieure. سخنا تحت ديال الجسد. غنمشيو دابا عاوتاني هنا نرجعو شي شويه ابري صافي غنخدمو الميسكل اون بروفوندور. دونك نحاول نزل هنا كنقوس الظهر ديالي باش كنحافظ ونزل الباسان ديالي عاد سور لي جينو. Donc, comme je vous l'ai dit la dernière fois, Pilates, quand nous faisons la partie, les options سهلين على حسب اللي عنده بروبليم في لو دو او لا سيرفيكال. دونك لي كود هادي سا بروتيج لو دو. هنا بحال دونك جوج ديال لي موفمون مزيانين مي
مزيان كونتراكتي لي زابدو ديالي مزيان. دونك هنا عندنا لا جومب شي 7 فيغ البلافون ماشي فليكس داكور. كنزل وكنعاود نطلع لا جومب ديالي جونو كيكون عند لا اونش اونكور. بيان سور هنا مرتاحه انسبير، هنا كندير لي فور اكسبير. هادو حركات ديال لي فيسي. الظهر ديالي نورمالمون انا دابا كنشوف فيكم باش كنهضر معاكم. نورمالمون خصني نشوف القدام لو دو بلا، ما كنحقوش ظهري. دونك ظهري ديما بلا، تنخدم بلا جومب وحده حتى حاجه ما كتحرك غير لا جومب داكوغ. بيان سور كنقدر نخدم بلا ما نتحرك ستاتيك، سوا هكا اللي عنده بروبليم دو دو يحط لي كود ديالو، اللي ما عندوش يقدر يخدم هكا. لي دو موفمون مزيان، كونتراكت لي زابدو مزيان. بيان سور لا ريسبيراسيون اكسيتيرا. دونك نحاولوا نخدموا لي سيري اوسي. شونجيو لوترو جومب. رجلي كتكون على شكل زاويه قائمه اونغل دروا، كنتنيها على شكل زاويه قائمه، صباعي اللي يشوفوا في لو بلافون. نرى اكثريه الناس تيحسب لهم لو موفمون والبيلات ساهل، هو ما ساهلش. كنخدم مزيان الميسكل ديالي، كنتقصح شي شويه ولكن تتخدم مزيان الميسكل من الداخل. حنا باقيين جيست في نيفو ا لا باز ديال لي موفمون. بعد ان شاء الله بشويه بشويه اون فا باسي فيغ لي موفمون لي نيفو 2. نقدر ثاني نبقى اون ستاتيك ما نتحركش، ولي سيري لا ميم شوز كنحسب ديما. واو هنا كنقدر نرتاح. دونك خدمنا شويه لي فيسير، خدمنا شويه لي كويس، غنحاولوا نخدموا دابا شويه ديال لي زابدومين، دي سيري تاع لي زابدو. هذا الحركه اللي غنديرو دابا اسمها الكيناج. تقريبا صعيب شي شويه لي زابدو، تنخدموا بها حتى الكبيس داكشي لو كور كامل كتحس بيه كيخدم، حيت لي بغا ديالكم اللي شادين داك الثقل ديال لو كور و لي جومب. دونك تا هو في اوبسيون فاسيل اوبسيون ديفيسيل. كاين هادي لا بلونش اللي كيسميها لا بلونش سميتو كيناج. لي جومب ديالي تيكونوا محلولين على العرض بزاف. هذه اوبسيون عاديه. اوبسيون فاسيل الناس عندهم بروبليم دو دو، تنحط لي جونو ديالي وتندخل ليه فيسي هكا وتنبقى. دونك فوزافي لو شوا داكوغ. كنبقى لو بلو لونطون بوسيبل، نقدر نخدمو 30 سكوند 50 حتى ل 1 مينوت باش نبداو. ميم سي نعيا سي صبر. وعندنا لا ميم شوز كنقدر نعاودها 2 3 فوا 4 فوا. عندنا عاوتاني البوزيسيون بحال تقريبا كيناج، كتسمى كيناج لاتيرال. هنا اوبسيون فاسيل هادي. هنا نقدر نستعمل لي جومب، نخدم لي بونش ديالي ولا كويس. فوالا ولو بغا تا هو يتهز. كاين بزاف ديال لي موفمون كنقدر نخدم لي موفمون. دونك هنا نبقاو في لاباس اكسيتيرا. تنخدم تا هما لي سيري اي جو شونج. نحاول نطول في لي موفمون، تكونوا خدامين لو كور طولوا في لي موفمون. لي سيري كتكون عندي اون باز ديال 15 سيري و 15 سكوند. Ça
Ça dépend de ce que le corps ديالك في الاول شنو علاش مولف خاص بشويه بشويه ما تفرسيش. L'autre côté. Là كنخلي فيسي etc. Donc هادو parmi les mouvements ديال البيلات. Ben on se met sur le dos. Donc l'option facile aussi qui m'a donné la dernière fois. Il y a deux problèmes à cervical. Les mahak là, derrière, ou les mahak. Bien sûr, la respiration. فوالا دونك كيف ما العاده ملي كنساليو لي موفمون ديالنا تنإيتيغيو لي موسكل اللي خدمنا داكوغ. cuisses. كنحاولوا نشدوا ليكيليبر. دونك انا بغيت نوريكم لا جامب كيفاش مشدوده. دونك هنايا سي الجنو le bras libre quand vous voulez en haut هنا là. Après on tire le pied le genou كندخلو c'est déjà داخل شفتوا. change. حاولوا نيتيرو لي فيسي. ou les cuisses. Change. Voilà. Très bien. صحة وراحة برافو تنتمنى تكونوا دوزتو هيصة زوينة. صحة وراحة على بروشين.